أين من كان قبلنا؟ أين من رجال كانوا جمالا وزينا؟ أين من كان لنا رفيقا مجالسا؟ تخطفتهم أوتار الحنايا وأوقعتهم سهام المنايا. يا من غرق في المنكرات والغفلات، هل اعتبرت بمدافن الآباء والأمهات؟ هل اتعظت بمن مضى من الإخوان والأخوات؟ قف بالقبور وانظر كم حوت من الأموات، درجوا ولست بخالد من بعدهم، وأنى لك الخلود في هذه الحياة. فاستعدوا قبل هجوم الموت ونزوله، وخذوا زادكم قبل حضور الفوت وحلوله، ولا تبطرنكم الدنيا الفانية، ولا تشغلنكم عن الدار الباقية، ولا تخدعنكم زخارفها، ولا تذهلنكم متعها، ولا تضلنكم فتنها، ولا تغوينكم شياطينها وغواتها.